اليوم غنهضروا على واحد اللمسة فنية وجماليه تقدر تبدل الديكور ديال اي بلاصه، هي السوار ديال الضوء. في الاول كنختاروا اللون ديال الساروت من خلال هاد la touche اللي كتجينا في 7 الالوان. كتختار على حسب الديكور الصباغه اللي عندك. هنا كتجي مرحلة اخرى، هي تختار الكادر اللي غيتناسق مع la touche اللي اختاريتي. وبين الحيط كذلك الكادر كيجينا في بزاف ديال الالوان اللي تقدر تختار من بيناتهم. هنا في كاين السر ديال الاختيار، تقدر تختار كادر باللون اللي غادي مع الحيط ولا شي لون مختلف باش تخلق نقطة زوينة وباينه. وتقدر دير كادر ديال 2 او ديال 3 او ديال 4 او ديال 5. الكادر كيخلي الحيط يبان منظم وزوين. كنجيو لواحد النقطة مهمة، هي طريقة التركاب. واش كتفضل الكادر يكون vertical ولا horizontal؟ دابا تقدروا تجيو تختاروا الالوان اللي عجبتكم، ومرحبا بكم عند بني ضرب.